السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم فيديو وانتم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، جولة جديده. فيديو اليوم صورت لكم من كازيون. شوفوا العروض والتخفيضات اللي كاينه في مواد غذائية وحتى مواد التنظيف. كاينه بزاف ديال الهميزات في هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتستافدوا منه وتكملوا الفيديو حتى الاخير. واللي كيشوف القناة ديالي اول مرة اشترك في القناة باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم كل جديد. وما تنساوليش الفيديو من اللايكات والتعليق ديالكم محفزه اللي دائما كتشجعني. وشكرا بزاف للمشتركين الجداد اللي كيشتركوا في القناة، مرحبا بكم الف مرحبا. بسم الله على بركة الله نبداو فيديو ديالنا. هنايا بديت لكم فيديو بهاد الثلاجة هذه 46 لتر صغيرة، الثمن ديالها 899 درهم. ها هي غنفتحها معكم تشوفوا كيفاش عامله. وهنايا صورت لكم هاد ماكينة التصبين LG هذه ديال 7 كيلو، كيديوهم الناس بزاف من كازيو كيسقسيو عليهم. ها هي الماركة LG، ماركة غزاله، عملوا فيها تخفيض. الثمن ديالها عملوا 3799 درهم، نقصوا فيها 1100 درهم. قبل التخفيض كانت 4899 درهم كما شفتوا معايا ديال 7 كيلو. وهنايا كاين هاد البيرو هذا للوليدات، الثمن ديالو 249 درهم. كاينين العروض كيحمقوا في كازيون. وهنايا غندوزو نشوفوا مواد غذائية. بديت لكم فيديو بهاد مربى ديال التوت. كاينين هاد القراعي هادو فيهم 250 غرام اي 4 كيلو. التوت الازرق الثمن ديالو 14 دراهم فاصلة 90. وهنايا كاين العسل، عسل ديال الاوكاليبتوس ديال العربية، الثمن ديالو 40 درهم، نقصوا فيه 15 دراهم. وهنايا كاين هاد بسكوي هذا ديال بالشوكولات، كاينين هاد الباكيات هادو فيهم 5 ديال الوحدات، الثمن ديالو 8 دراهم ونص، قبل كان 10 دراهم. وهنايا كاين هاد مستحضر البراوني، الماركة ديال الاتقان، الباكيات فيهم 330 غرام، يمكن له يكفي حتى 10 ديال الاشخاص، الثمن ديالو 15 دراهم. وهنايا كاين العرض في مايس، كاينين 3 ديال الحكاك، الثمن ديالهم 30 درهم، نقصوا فيهم 10 دراهم، كانوا ب 40 درهم. غير تابعوا الفيديو حتى الاخير، كاين بزاف ديال العروض وتخفيضات في مواد غذائية. وهنايا صورت لكم الطون، كاين فيه العرض كيف ما كتشوفوا، كاينين هاد جوج باكيات، كاينه باكية وحده فيها 6 ديال الحكاك، الثمن ديالو ب 38 درهم، نقصوا فيه 12 درهم، قبل كان 50 درهم. وهنايا كاينه sauce tomate سوليز، كاينين 3 ديال الوحدات، كل وحده فيها 200 غرام، حتى هادي عملوا فيها تخفيض، عامله 18 دراهم. وهنايا كاينه سباكيتي، كاينه هاد la marque هادي، كاين جوج ساشيات، كل ساشيه فيها نص كيلو، الثمن ديالهم ب 15 دراهم. وهنايا كاينه هاد الماركة ديال كاينه، هنايا عاملين 3 ديال الباكيات، كل وحده فيها 250 غرام اي 4 كيلو ب 12 دراهم. وكاينه هاد les pâtes ديال بانزاني، عاملين 3 ديال الباكيات، كل وحده فيها نص كيلو. ها هما حتى الشكيلات، كاين شكيلات مختلفين ب 38 درهم. وهنايا كاين الروز، هذا الروز صفر الخنشه فيها 5 كيلو، الثمن ديالو عامل 108 دراهم. وهنايا كاين هاد حليب مركز بالكراميل، كاين هاد الحوك فيه 397 غرام، الثمن ديالو عامل 23 درهم. وهنايا كاين هاد مرتديلا ديال الشله، الثمن ديالها عامله 13 درهم، والوزن ديالها فيها 600 غرام. وكاينه هاد لانشون عامله 7 دراهم وفيها 300 غرام. وكاينه هاد مرتديلا لانشون، ها هي عامله 21 درهم ونص، نقصوا فيها 2 دراهم ونص، والوزن فيهم 600 غرام. وكاينه هاد مرتديلا هادي عامله 14 دراهم. وكاينه هاد لانشون ديال الدجاج، نفس الوزن 600 غرام، حجم كبير، الثمن ديالو 22 درهم. وهنايا كاينه هاد الفرماج حمار ديال الايدام، ها هو كاينه هاد الكره هادي، نشوفوا الوزن ديالها شحال فيها 890 غرام، عملوا فيه التخفيض، عاملين له 86 درهم، نقصوا فيه 34 درهم، عملوا فيه تخفيض غزال. وهنايا كاينه هاد كريمة ديال الطبخ، هذه باقا جديده، اول مرة كنصورها لكم. هذه فيها 500 مليلي اي نص يطرو ب 27 درهم. وكاينه هذه ديال الجودة فيها 200 مليلي، ها هي الثمن ديالها عامله 10 درهم فاصلة 40، نقصوا فيها 2 دراهم ونص. وكاين تخفيض رائع في هذا الفرماج هذا فيتال، حجم اقتصادي 96 قطعه، عملوا فيه تخفيض رائع كما كتشوفوا. الثمن ديالو دابا عاملين له 52 درهم، اما قبل كان 73 درهم، نقصوا فيه 21 درهم. وكاينه هاد حليب نباتي، كاين فيه جوج ديال الانواع، هو عاملين له ثمن واحد 23 درهم، نقصوا فيها 4 دراهم، قبل كان 27. وهنايا صورت لكم الزيت، هذه الزيت هاله البيدونه فيها 8 يترو. بالنسبة لهذه كيديوها الناس بزاف، كطيح اقتصادية، الثمن ديالها عامله 114 درهم ونص. ها هي هذه جابوا منها كمية كبيرة. وكاينه هاد كسكسو الخماسي ديال الاتقان، كاينين جوج باكيات كسكسو الخماسي، يعني معدل ب5 ديال الانواع ديال الدقيق. انا نقرب لكم تشوفوا المكونات. كاينه قمح الصلب، كاينه الشعير، كاينه الذرة، الارز، قمح الطري. الثمن ديالو عامل 29 درهم، وكل باكية فيها 750 غرام اي كيلو لاروب. وهنايا كاينه هاد الطحين فرصة الرطب ديال الثانية، خنشه فيها 25 كيلو، الثمن ديالو عامل 85 درهم. وكاينه هاد الدقيق الكامل ديال داليا، خنشه فيها 5 كيلو، الثمن ديالو عامل 44 درهم. وكاينه هاد الطحين الفرص الرطب خاص بالمخبوزات، الماركة ديال نور الدار، 5 كيلو زايدين معاها كيلو مجانا، 6 كيلو، الثمن ديالو عامل 23 درهم، نقصوا فيه 5 دراهم. وهنايا غنشوفوا اتاي، كاين هاد اتاي الهدية 4011، هذا اتاي شعره، زايدين معاه 50 غرام مجانا، الثمن ديالو 19 دراهم، قبل كان 24 درهم، نقصوا فيه 5 دراهم. وكاينه هاد اتاي الهدية عملوا فيه العرض، عاملين 3 ديال الباكيات، الثمن ديالو 39 درهم. وهنايا كاينه هاد اتاي شعره حتى هذا فايز ب 16 دراهم، 200 غرام في الباكيه. وكاينه هاد اتاي حبوب المقراج، هذا حجم اقتصادي نص كيلو، هذا رخيص، الثمن ديالو 23 درهم نص كيلو. وكاينه اتاي الصويري اتاي حبوب، ها هو الثمن ديالو 16 دراهم. وكاينه هاد اتاي القرطاس، عاملين 3 ديال البكيات، كل وحده فيها 143 غرام، الثمن ديالو عاملين له 20 درهم. وهنايا صورت لكم قهوة، كاينه هاد القهوة هادي ب 27 درهم ونص، 200 غرام فيها. وكاينه تا قهوة اسطا ب 25 درهم. وهنايا كاين اتاي مياز، هذا نص كيلو حجم اقتصادي، الثمن ديالو عامل 30 درهم. وكاينه حتى الصغير ديالو ها هو ب 12 دراهم. وهنايا صورت لكم هاد التوابل، كاين مجموعة ديال التوابل، اي حاجة بغيتوها غتجبروها هنايا. ها هي كاينه هاد خلطه ديال الشاورما ديال الدجاج، الثمن ديالها 10 دراهم. كاينه التوابل ديال البيتزا، كاينه بصله powder، كاينه الثومه، كاينه اعشاب منسمه، اي حاجة بغيتوها غتجبروها كيف ما كتشوفوا. كاينين هاد القراعي هادو، كاينه 12 دراهم، كاينه 10. حاولت نصور لكم هيدا. كاين سكينجبير، الخرقوم، كاين بزاف كيف ما كتشوفوا. ها هما كاين حتى الزعتر. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتخليو لي like ديالكم فيديو، ما خاسرين حتى حاجة خوتي. بالنسبة les likes كيعاونوا شوية الفيديو باش كيوصل بزاف ديال الناس، جزاكم الله كل خير. وهنايا صورت لكم هاد vermicelle ديال الشكلاط ب 11 دراهم و90. وكاينه هادو كيجيو هيدا بالالوان ب 7 دراهم و90. وهنايا كاينه هاد maïs، كاينين 3 ديال الحكاك ب 34 درهم. وكاينه هاد sauce tomate اولا. كاينين هاد الكريطمات هادو صغارين غير ب2 دراهم ونص، فيهم 110 غرام. وهنايا كاينه مركز الطماطم ديال عايشه ب30 درهم فاصلة 50. وهنايا كاينه هاد les sauces، كاينين مجموعة من les sauces كيف ما كتشوفوا، فيهم 500 مليلي اي نص يطرو، الثمن ديالهم ب20 درهم، كاملين عاملين ثمن واحد. ودابا غندوزو نشوفو مواد التنظيف. هنايا كاين هاد الصابون اليدين ديال كاليون، حتى هذا اول مرة غنصورو لكم هنايا في كازيون، الثمن ديالو 8 درهم فاصلة 90. وكاين حتى هذا ب10 دراهم، بالنسبة لهذا نقصوا فيه 7 دراهم. وهنايا صورت لكم déodorant امالفي، كاين هاد الزرق وكاين هاد الاحمر، هذا ب14 درهم فاصلة 90. وكاين هذا، كاين هاد الصفر برائحه ال vanille، وكاين هاد ال rose، الثمن ديالو 33 درهم، نقصوا فيها 4 دراهم، عامل نفس الثمن. وكاين العرض هنايا في هاد مسحوق التصبين، كيلو زائد يترو ديال جافيل ب18 درهم ونص، نقصوا فيه 3 دراهم فاصلة 40. وكاينه هاد ال pack هذا ديال دوسي، عاملين يترو ديال معطر ومطهر الارضيات زائد مزيل الدهون ب27 درهم. وكاين تخفيض رائع في هاد الصابون سائل، الثمن ديالو 69 درهم، نقصوا فيه 21 درهم، والبيدونه فيها 4 يترو. وهنايا كاين صابون معجون ديال الاواني زين، كاينه هاد الطاسه فيها كيلو، الثمن ديالو 9 دراهم فاصلة 80. وكاينه هاد pack هذا ديال صابون سائل، كاينه قرعه كبيرة وقرعه صغيرة ب15 دراهم. وهنايا كاين هاد جافيل ديال دوسي، البيدونه كبيرة فيها 5 يترو، كاين العادي وكاين برائحه الحامض ب21 درهم. وكاينه هاد مسحوق هذا ديال ميو، هاد ال sachet فيها 700 غرام ب10 دراهم ونص. وكاينه هاد صابون سائل ديال الاواني ديال دوسي، قراعي فيهم 750 مليلتر، الثمن ديالهم 8 دراهم فاصلة 90. وهنايا كاين معطر ومطهر الارضيات ديال كاليوم 17 درهم فاصلة 90، هذا برائحه العود. وكاينه هاد معطر الملابس من نفس la marque كاليون ب34 درهم، والبيدونه فيها 3 يترو. وهنايا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه وعجبكم هاد العروض والتخفيضات اللي صورت لكم. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، وما تنساوليش الفيديو من لايكات طبعا الا عجبكم واستفدتوا منه. السلام عليكم، نتلاقاو فيديو اخر.